إخواني أخواتي السلام عليكم، كنتمنى تكونوا لاباس بخير ويكون كلشي مزيان. جيتكم بفيديو جديدة باش نوريكم كيفاش ممكن تكتبوا برودكسيون إكريت ديال تكست أرغومونطاتيف، يعني ديال نص حجاجي بالنسبة لكاع التلاميذ الجهوي وكاع المستويات باش يجيبوا فيه نقط مزيانة إن شاء الله. أنا هنا غادي نعطيكم بصفة عامة مع مثال واحد. إلا كان هذا الموضوع كيهمكم أكثر ما تردوش قولوها لي في الكومنتات باش ندير لكم فيديوهات فيهم أمثلة أكثر. إلا كانت هذه أول مرة كتشاهدوا فيها القناة ديالي ما تردوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش تدعموني ويوصلكم كاع الجديد ديالي. أول حاجة غنهضروا عليها هي أنه باش نكتبوا نص حجاجي خاصنا نتبعوا 3 ديال المراحل اللي هي أساسية. عندنا 3 زيتاب. المرحلة الأولى ديال الانترودكسيون هي المقدمة، المرحلة الثانية لو ديفلوبمون يعني العرض، والمرحلة الثالثة هي لا كونكلوزيون. اون فوا كتوفر هاد المراحل الثلاثه في الانشاء ديالكم كتكونوا تبعتوا المراحل الاساسيه ديال كتابه نص حجاجي. اولا غنبداو بالانترودكسيون. في الانترودكسيون باش نكتبوها كاينين ديال الطرق اللي نقدروا نديروهم بجوج او نختاروا حاجه وحده منهم. اولا on peut définir le sujet، يعني نقدروا نعطيو تعريف عام لداك السوجي اللي غادي نخدموا عليه من عندنا طبعا. اولا on peut reformuler la problématique، داك السؤال اللي كيعطيوه لينا اللي خاصنا نخدمو عليه نقدروا نعاودو نغفورموليوه يعني نشكلوه بطريقتنا حنا ونبدلو فيه ونعاودو يعني نعاودو الصياغه ديالو بطريقه اخرى بطريقتنا الخاصه. وحاجه اللي مهمه بزاف تكون في الانترودكسيون اي المقدمه واللي كتعطي انطباع جيد للمصحح هي انه نكتبو اون كيستيون في اخر الانترودكسيون، يعني نساليو المقدمه ديالنا بواحد السؤال، وهادشي اللي غادي نشوفو. الوغ انا هنا عطيتكم مثال ديال واحد المقدمه يعني كيفاش تقدروا تبداوها. اختاريت نهضر على لي نوفيل تكنولوجي يعني التكنولوجيات الحديثه. الوغ باش نبداو الانترودكسيون ديالنا وتعطي انطباع جيد للمصحح نقدروا نقولوا مثلا en ces derniers temps ولا en ces derniers jours dans la société où nous vivons، يعني في المجتمع الذي نعيش فيه. Nous remarquons de plus en plus que plusieurs personnes jugent que la technologie est très bénéfique et a plusieurs avantages, alors que d'autres pensent qu'elle a plus d'inconvénients. يعني هنا بحال عطينا واحد التعريف صغير للسوجي ديالنا. قلنا بلي في المجتمع فين حنا كنعيشوه في هاد الآونة الأخيرة لاحظوا بلي بزاف ديال الناس كيقولوا بلي التكنولوجيا الحديثة عندها بزاف ديال الإيجابيات، ولكن كاينين واحد اخرين كيقولوا بلي عندها سلبيات. فكما شفتوا معايا هاد الطريقه ديال الانترودكسيون سهله و en même temps كتجي زوينه. يكفي انكم تعقلوا على بعض الكلمات باش غادي تبداو واللي غادي تستعملوا وتبدلوهم على حسب الموضوع ديالكم اللي غادي تخدموا عليه. هنا كنوصلوا للمرحله المهمه، يعني انه خاصنا نطرحوا السؤال في اخر المقدمه كما سبق وقلت لكم. هنا مثلا نقدروا نقولوا de ce fait est-ce que les nouvelles technologies sont vraiment bénéfiques، يعني مزيانين ولا على العكس au contraire n'ont pas une grande utilité، ولا على العكس هم غير مهمين. باش من بعد في العرض كنطرحوا بجوج واش pour ولا contre وكنشوفوا شنو اللي غادي نختاروا على حسب لا في بيرسونيل ديالنا اي رأي الشخصي. ولا نقولوا quel est le point de vue qui paraît le plus raisonnable et logique، يعني شنو هو الرأي اللي كيبان عقلاني أكثر ومنطقي أكثر. باش من بعد في العرض كنهضروا على الآراء بجوج بعد كنبينوا الرأي ديالنا الشخصي. إذا هذه كانت بعجالة الطريقة باش نقدروا نكتبوا انترودكسيون اللي مزيانة وسهلة في نفس الوقت واللي غتعطي انطباع جيد على الورقة ديالنا. دابا غادي نشوفوا لو ديفلوبمون يعني العرض وشنو غادي نقدروا نديروا فيه. اولا العرض خاصنا نحطوا فيه لي دو بوين دو فيو اي جوج اراء اللي متضادين، بوغ اي مع وكونتر يعني ضد. اذا هنا في العرض ممكن نبداو بواحد الانترودكسيون صغيره ومقدمه صغيره ونقولوا مثلا dernièrement nous remarquons que les nouvelles technologies ont pris une grande part dans notre vie quotidienne. Elles sont devenues indispensables، يعني أن التكنولوجيا الحديثة خدت واحد البلاصة كبيرة في حياتنا اليومية ولات indispensable يعني ولات ضرورية ومن الأساسيات ولا يمكن نستغناو عليهم ونبداو نيشان certes. Les avantages de ces dernières sont très nombreux، يعني الإيجابيات ديال التكنولوجيا الحديثة كتيرة بزاف
دابا غادي يجي الوقت ديال لي كونيكتور لوجيك، خاصنا نركزو بزاف على الاستعمال ديال لي كونيكتور لوجيك. هنا ممكن نبداو dans un premier temps nous pouvons dire qu'elles nous permettent de communiquer d'échanger des messages المهم على حساب les arguments اللي نتوما غادي تخدمو بيهم. من بعد نديرو ensuite en outre enfin هادو اللي كاتبه بالأحمر هما les connecteurs logiques نديروهم ونبقاو نزيدو عليهم les arguments ديالنا. قلنا certes يعني الرأي الموافق on est pour. هنا غادي نقولو certes personnellement نقدرو نزيدو إلا نتا مع داك الشي غادي تقول certes personnellement je pense que les avantages de ces dernières sont très nombreuses. فاش كنديرو certes ضروري موراها نديرو mais. درنا certes يعني مع دابا غنديرو mais يعني الرأي المضاد وهو les nouvelles technologies ont également plusieurs inconvénients يعني أن التكنولوجيا الحديثة عندها أيضا بزاف ديال السلبيات. غنعاودو نستفو les arguments ديالنا على حساب les connecteurs logiques اللي ضروري يكونوا. En premier lieu نقولوا بلي confirmer ولا dire qu'ils font perdre le temps précieux des élèves يعني أنهم كيضيعوا الوقت بزاف ديال التلاميذ. من موراها ensuite connecteur logique آخر ونديرو معاه argument آخر. enfin نعاودو نديرو un autre argument إلا كانوا ثلاثة. إلا كانوا جوج غنديرو d'abord ونديرو enfin. إلا كنتو مهتمين بلي connecteur logique قولوها ليا حتى هما نقدر ندير لكم درس عليهم. آخر مرحلة وهي لا conclusion أي الخاتمة. أنا هنا باش نوضح لكم مسألة أكثر عطيت مثال ودرت مرة si on est contre يعني إلا كنا ضد les nouvelles technologies وعاوتاني si on est pour يعني إلا كنا مع les nouvelles technologies. المثال اللي قررت نعطيكم هو si on est contre. في لا conclusion نكتبو pour conclure ولا en guise de conclusion هما بحال نختار وحدة فيهم ونبداو نعطيو عاوتاني الرأي ديالنا. Il ne faut pas nier que les nouvelles technologies jouent un rôle très important et primordial dans notre vie quotidienne. يعني في الرأي المضاد قلنا باللي ممكنش أننا ننكرو ممكنش ننكرو الدور الكبير اللي كتلعبو التكنولوجيا الحديثة في الحياة اليومية ديالنا. vie quotidienne هي الحياة اليومية. Par conséquent, il serait bien ou là il serait recommandé de réduire le nombre d'heures que nous passons en utilisant ces dernières. En outre, il faut conseiller aux jeunes de les bien utiliser dans l'apprentissage d'une langue ou d'une compétence, par exemple le dessin ou la musique. هنا بقينا كنعطيو نصائح يعني في لا conclusion بما أن إلا قلنا الرأي ديالنا في لو ديفلوبمون يعني العرض ففي الخاتمة مزيان نعطيو نصائح ولا شي حوايج اللي ممكن نتبعوهم. هنا قلنا باللي من الأحسن أنه نقصوا عدد الساعات اللي كندوزو قدام الأجهزة الإلكترونية ولا مع التكنولوجيا الحديثة وباللي خاصنا ننصحوا الشباب باش يتعلموا انطلاقا من التكنولوجيا الحديثة أشياء اللي غتنفعهم بحال تعلم اللغات ولا مهارات بحال الرسم والموسيقى. إلا كنا مع التكنولوجيا الحديثة فالمثال الآخر قلنا فيه pour conclure ولا en guise de conclusion وهما كيعنيو نفس الحاجة طبعا. Il ne faut pas nier que les nouvelles technologies ont beaucoup d'inconvénients. هذا الرأي المضاد ديال الرأي اللي شفناه قبيلاتي. يعني أنه ما خصناش ننكرو باللي التكنولوجيا الحديثة عندها بزاف ديال السلبيات ولكن أيضا عندها إيجابيات. هنا غادي نشرحو علاش. cependant يعني بحال محتوى كونيكتور لوجيك كما قلت لكم إلا كنتو مهتمين بلي كونيكتور لوجيك ما تنساوش تقولوها ليا في لي كومونتير. Cependant, ces dernières jouent un rôle très important et primordial dans notre vie quotidienne car ils nous permettent de communiquer même avec les personnes qui sont loin et d'apprendre les langues et le dessin. يعني في الرأي اللي معاه قلنا باللي التكنولوجيا الحديثة بصح عندها بزاف ديال السلبيات ولكن أيضا عندها إيجابيات واللي ذكرناهم. هكا كنكونوا درنا النص الحجاجي ديالنا كتبناه بطريقة اللي سهلة وطريقة اللي سلسة ومزيانة. يكفي أنه نفهمو لو سوجي مزيان شنو طالبين منا باش يكونوا عندنا لي زارغومون. ما تنساوش دعموني بالاشتراك وإلى الحلقة القادمة إن شاء الله.